Alors شيماء، شنو خديتي في ال petit déjeuner ديالك؟ انا خديت café latte. هادي انا بليه ديالي. Normalement كناخد pain chocolat parce que دي حلوة بزاف، بصح ما لقيتهاش، خديت هاد كرواسه باللوز. Normalement حمزة اللي كياخدها ديما. Croissant aux amandes. Croissant Aux amandes. Croissant aux amandes, café latte, des petites Des petits pains. Des petits pains. Voilà. وحمزة خدا Petite omelette, fromage, بالفرماج. Dinde fumée. ما داروش لك داك Salade. البودنجال اللي كيديروا. ها مول كابوتشينو دزتي من هنا، نقصوا لنا بودنجاله. المهم شيماء. وديروا لنا شي réduction، ديما كنجيو عندكم. ايوا بارك من الكذوب، عندك النص كابوتشينو. يلا ان شاء الله والدراري البنات بحبكم. شوف على برافوس ديالي، كنقرا les messages ديالكم. انا غير ذكرت لكم راه غادي نجي للناظور، وتبارك الله شحال ديال الكبيدات، parce que انا خصكم تعرفوا بلي كاين واحد الحاجة علاش عندي بزاف ديال الريفيات وناظوريات كيتبعوني. انت عارف ولا لا؟ المهم بغيت نقول لكم واحد الحاجه، قريبا غنجيو عندكم للناظور والحسيمه. عطيوني من اروع ومن افخم ومن احسن les hôtels، parce que انا ما عارفاش، ما عمري ما جيت. الكبيده ديالي اللي كيتبعوني من الناظور، من الحسية، الريفيات ديالي، عطيوني من احسن les hôtels عندكم باش انا نعزل ونمشي لشي بلاصه. صافي، قريبا انا معكم، ما مش تزيد من حسن. ايوا كبيدات، انا كنت كنهضر معكم، حمزة واسامة مشاو جابوا les valises ياكم. دابا غادي غير نبدل عليا ونمشيو ناكلو في شي بلاصة زوينه. غيدينا اسامة ناكلو في شي بلاصة زوينه، ياك اسامه؟ المهم كبيدات، غدا ان شاء الله، كبيدات، غدا ان شاء الله غنفيقوا بكري ياكم، باش كيما قلت لكم نديكم المحل. اسامه، انت دابا في طنجة، طنجي مول معروفة ياك؟ ديال شارع فاس. صافي بنات طنجه، طنجي مول ديال شارع فاس. ملي غتوصلوا لتما، دابا en fait هو داير بحال، parce que انا عمري ما مشيت، داير بحال مول. ماشي كبير بزاف. ماشي كبير. ولكن معروف. يعني يدخلوا يقلبوا على كبير بزاف، يلقاو بزاف. يا voilà، يعني ساهل البنات. المهم انا الغرض ديالي خصني نشوفكم كاملين، خاصكم تجيو عندنا كاملين كبيده ديالي. صافي، يلا خليكم معنا. كبيدات، بدلت، رقعت شوية الحالة، درت واحد التدويشه خفيفة ظريفه. عرفتي فين جينا البنات؟ واحد البلاصة الا جيت لطنجه ما يمكنش ما نجيش ناكل ليها، اكثر بلاصة كتعجبني. فين حنا؟ فين حنا؟ شماعة الخوت، كيف ديما، الدخلة مع الدخلة مع شماعة. خويا، ça va؟ بخير، الله يكبر بك، الله يحفظكم، شكرا بزاف، بارك الله فيك، الله يحفظك. واخا، انا خديت bocadillos فيه الكبده، وانتيا؟ انا خديت فيه الطون. كبيدات، ولكن واحد الحاجه، راه ما واكلين والو من الصباح. واش من الفطور ديال كابوتشينو ما كاينه والو. ما حبستش، même الماء ما شربتوش والله كبيدات ديالي. كانت قرعه وحده شربتها، واحد 11 ما زالت درت فيا. اه والله. اسامه، فين تدينا après؟ فين بغيتو تمشي؟ بغيتو تجلسوا في شي بلاصة؟ اه. C'est grâce à quoi ما كناكلوش. ايما بودي قول حمزه. ال produit فتاكل. بلاتي. هتاكل. اسامه، فين قلت غنمشيو après؟ قلت لك ثم واش بغيتو تجلسوا في شي بلاصة ولا غير تدوروا؟ ناخذ دويره ونمشيو نعسو اليوم طريق. صافي. صافي. غنضربوا دوره، نمشيو نعسو. دا. غدا نعاودو programme مزيان. دا بداية ديال ستوريات ديال طنجه بوحدهم عاوتاني. احسن salade، سمحي لي الوالده، ولكن هذه زايدة شي حاجه، والله حتى لذيذة حمزة عندهم، بسم الله. اخوش عامرة بالكروفيت، دابا دغما فيهاش كروفيتاج. والو والو. يا سلام، انا البيدات ديالي، الناس ديال طنجه، سعداتكم سناك شماعة. شوفوا، انا نطاقيه لكم وغندير ليه الاشارة واخا هو ما يحتاجش. راه عرفتي شكون كيجي يوقف حدا البنات؟ برافو. شنو واقف دابا حمزة؟ عرفتي البنات راه ديالي. انا نوريكم ديال اسامه. اش انا خديت سكون، انا فيه الكبده عندي هكا. الكبده. الكبده، وانت والبيضة اسامه؟ مقليه، هذا والبيضه. فيه الدجاج. Chicken. الدجاج والبيضة مقليه. نقول الجداد، الجداد. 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 الجداد، ماشي جداد، ماشي جداد، جداد. جداد. الجداد هكا. انا عندي فيه الكبده، ندوق، بسم الله، والبيضه، بيضه. بيضه. العظمة. راه tester. واعر، كيبكي كيبكي، واعر.